السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتعرفوا الجو ما شاء الله تغير والاحوال ديالو تغيرات، والنزلات ديال البرد يعني كتشوفوها بواحد الوتيره يعني كثرات. فارتأيت انني نجيب لكم وصفه فعاله لعلاج الجهاز التنفسي، كذلك فتاكة بالنسبة للالتهابات، ضد الفيروسات بشكل عام، ضد الميكروبات، ضد كذلك الخلية السرطانية. بطبيعة الحال هذه الوصفة هي حل سحري بالنسبة للزكام وسليان الأنف والكحة والحساسية والبرودة والتعفنات على مستوى الجهاز التنفسي العلوي. بطبيعة الحال كثير منا كيعانيو في هذا الوقت هذا من هذه المشاكل الصحية، سواء الوليدات ديالنا أو لا حنا شخصيا فكنعانيو، نظرا لأن كتعرفوا بأن المناعة ما بقاتش يعني عند الناس نظرا للتغذية الغير صحية أو الغير سليمة اللي كياخذوها الناس. اذا بطبيعه الحال ما بقاوش الناس كيصبروا، ما بقاوش الناس كيقدروا انهم يستعملوا بحال هاد الوصفات اللي هي طبيعيه. فحبذا لو الناس ولو غير بواحد الشكل بسيط نبسطها لكم وتاخذوها ولو غير 2 حتى 3 ديال المرات في الاسبوع، فتصدقوني راها وصفه فعاله وكتعالج بزاف بزاف ديال الامراض اللي ذكرت. والمكون الاساسي اللي كاين في هذه الوصفه كيف ما كتشوفوا في الفيديو هو هذا اللي قبلتكم، هو القبار او الكبار. بطبيعه الحال بزاف ديال الناس كيعرفوه وكذلك بزاف ديال الناس ما كيعرفوهش. هو غادي نعطيكم واحد التعريف بسيط باش ما نطولش عليكم على هذه النبته هذه والفوائد اللي فيها. اذا هذا كتعريف لهذه العشبه، فهي كتتمتع هذه العشبه ديال القبار بنكهه لاذعه، يعني لاذعه شويه ملي تناكلوها تتلدعنا في اللسان ديالنا، تتجينا بحال الا تتحرق في اللسان. مي هي كتمتع الى جانب العديد من الفوائد الصحيه. بطبيعه الحال كيتم استخدامها على نطاق واسع، سواء كبهارات للطعام، يعني كيمكن لنا نطيبوا بها او نديروها في بزاف ديال الوصفات اللي هي ديال الاكل. وكذلك من الفوائد الصحيه انها كيتم استخدامها كعلاج كعلاج بزاف ديال الامراض اللي ذكرت في الاول ديال الفيديو. وكذلك كتحتوي على بزاف ديال الفيتامينات والالياف. كذلك ظهرت بعض الابحاث انها مفيده جدا لمرضى السكري، فهي كتخفض مستوى السكر في الدم وكترفع من الدهون النافعه. هذا فقط تعريف بسيط. اما هي هذه العشبه فهي كتمتاز بزاف ديال الفوائد الصحيه، ونتمنى انكم تجربوها، راه غتفيدكم، ونتمنى لكم الشفاء العاجل لكاع الناس اللي تيعانيو من الزكام في هذه الوقيته هذه. اذا غادي ندوزو ان شاء الله التطبيق ديال الوصفه. عندنا الكبار هو هذا دويت لكم عليه، هو هذا. اذا غادي نقرب لكم باش تعرفوا عليه، هو هذا. بطبيعه الحال ما كنستعملوش هو بهذا الشكل، ما كنستعملوش يعني هكا، ولكن كناخذوه ونحمروه واحد شويه في الفرن حتى يسهل علينا اننا نطحنوه او لا ندقوه. الى جانب الى جانب هاد العشبه هذه اللي هي مهمه في هذه الوصفه كنستعملوا الزعتر. بطبيعه الحال كلكم كتعرفوا القيمه والقيمه الغذائيه او القيمه الصحيه اللي كاينه في الزعتر. حتى هو كنستعملوه، غير هو من الاحسن يكون زعتر بري، وتكون الورق ديالو تيكون بحال هكا رقيق، ما تيكونش غليظ. هذا تيكون في الجويه ديال سوس يعني متوفر بشكل كثير، وهذاك هو الزعتر اللي هو اصلي وحقيقي. الى جانب الزعتر عندنا القرويه، كلكم تعرفوا القرويه، حتى هي تنضيفوها في هذه الوصفه هذه. اذا ندوزو دابا ان شاء الله باش نتعرفوا على الوصفه ديالنا. الوصفه كيف ما كتشوفوا هي هذه. الكبار هو هذا، تيكون بحال هذا الشكل،
كروي الشكل. بطبيعه الحال هذا ما كنستعملوش بحال هكا لان ما يمكنش يتطحن او يدوز لينا في الماكينه. غادي نخليوه. انا خديت منه واحد لا كونتيتي وغادي نوريها لكم هنا. تناخذوا هاد الكونتيتي اللي غادي نستعملو وغادي نحمروها شويه في الفران حتى يسهل علينا اننا نستهلكوها او لا نطحنوها. كذلك مع هاد الوصفه كنحتاجوا الزعتر. كلكم كتعرفوا القيمه ديال الزعتر بالنسبه لنزلات البرد. بطبيعه الحال دائما كنقول لكم خذوا الزعتر اللي تيكون من المنطقه ديال سوس. تتكون الورقه ديالو رقيقه ما تتكونش غليظه لان الغليظه هي كتعتبر ناقصه في الفعاله ديالها. وكذلك هذاك تيتسمى الزعتر البحري ماشي البري. هذا الزعتر بري. من الاحسن اننا نستعملوا هذا النوع هذا. كذلك مع هذه الوصفه كنحتاجوا القرويه. كلكم تتعرفوا القيمه كذلك ديال القرويه حتى هي كنحتاجوها في هذه الوصفه. وبطبيعه الحال كناخذوا هاد لا كونتيتي خصها تكون متساويه. مثلا خدينا كاس هنا نقدروا ناخذوا كاس هنا وكاس هنا بما يعادل 100 غرام من الكبار، 100 غرام ديال القرويه، 100 غرام ديال الزعتر، وتنطحنوهم في الماكينه ديالنا وتنحصلوا على واحد لاكودر. غادي ندير معكم العمليه وغادي تشوفوا كيفاش كنحصلوا عليها ومن بعد غنقول لكم الطريقه ديال الاستعمال. اذا بالنسبه لا كونتيتي اللي تناخذوا مثلا كناخذوا كاس ديال الكبار كما كتشوفوا، اولا الا بغينا ناخذوا العبار فيمكن لينا ناخذوا 100 غرام من كل مكون. غير هو بالنسبه خدينا 100 غرام ديال الكبار اذا ما كناخذوش. كناخذوا مثلا الزعتر 200 غرام. دائما لا كونتيتي ديال الزعتر كتكون ناقصه على الباقي ديال المكونات. مثلا انا خديت كاس مثلا اذا كناخذ معاه 2 كيسان ديال الزعتر. اذا كنديرهم هنا على الماشين. عندنا هنايا لا كونتيتي ديال الزعتر تتكون مدوبله، يعني لا كونتيتي كتكون على 2 د المرات. اذا كناخذوا كنديروها 2 ديال المرات. كذلك القرويه كنستعملوها 2 ديال المرات. اذا من بعد ما كنطحنوا هاد لا كونتيتي هذه اللي عطيتكم بطبيعه الحال كيبقى لنا الاختيار. المهم كنحصلوا على هاد لا بودر اللي كتكون على هاد الشكل هذا في هاد القوام. من بعد كيبقى لنا الاختيار كيفاش يمكن لنا نستهلكوها. كيمكن لنا نستهلكوها بهذا الشكل هذا، بمعنى كناخذوا معلقه الصباح قبل الفطور وكيمكن لنا كذلك ناخذوا معلقه بالليل قبل ما ننعسوا. كذلك يمكن لينا نخلطوه مع العسل ديال الزعتر. اذا انا ما حاجتيش فيه دابا، يعني الحمد لله ما عندناش شي واحد يعني في البيت اللي مريض او عنده مشكل ديال ضيق التنفس او السعال او الحمد لله. اذا ما حاجتيش فيه فما غاديش نخلطو، غادي نخليه حتى ان شاء الله وكان يكون شي واحد مريض او عنده هذا المشكل هذا ديال الجهاز التنفسي. على كل حال وصفه راه فعاله. يمكن لكم تخلطوه مع عسل الزعتر. مثلا خدينا كاس من هذه الاعشاب، اذا كناخذوا مثلا خدينا هاد لا كونتيتي من هذه الاعشاب كناخذوا 2 ديال المقاسات ديال العسل اللي هو ديال الزعتر.
اذا كنسخنوا العسل ديال الزعتر مزيان وكنحيدوا منه هذيك الرغوه اللي كتكون من الفوق. عاده يمكن لينا نزيدوا عليه هذا الخليط هذا وكنخلطوه وكناخذوا نفس لا كونتيتي، معلقه الصباح قبل الفطور ومعلقه بالليل قبل ما ننعسوا. كذلك كنصيحه، بما انه النزلات ديال البرد الله يشافي ويعافي الامه يا ربي، انا كنصحكم بانكم تاخذوا واحد البخاخ او لا حمام بخار اللي هو بسيط وفي متناول الجميع. المكونات ديالو باش ما نطولش عليكم مع الفيديو، غتاخذوا واحد لا كونتيتي ديال الشيح وكذلك كونتيتي ديال القرفه وكونتيتي ديال القرنفل، وتعملوه على شكل بخار وتغطيو راسكم بواحد الفوطه وغادي تعملوه في واحد لاكاسخول او في واحد البخاخ وغادي تحاولوا تستنشقوا هذاك البخار. هو مفيد جدا لهاد النزلات ديال البرد. كذلك ممكن تعملوا واحد السيرو اللي هو فقط بالماء ديال البصل والزنجبيل الاخضر، ممكن تحكوه وتستعملوه كذلك كمشروب، فهو مشروب فعال وانتي بيوتيك فعال. كذلك ممكن تاخذوا بزاف ديال انواع ديال الزيوت، مثلا لافندر او لا زيت الشيح او زيت ورق الغار او زيت السلميه او بزاف ديال الزيوت اللي هي اساسيه وعطريه، ممكن حتى هي نستعملوها كبخاخ. ممكن كذلك نديروها على راس ديالنا، نسخنوها بطبيعه الحال ونشقوا بها راسنا. وبالنسبه للسيدات او نحاول ننصحكم انكم ما تجيوش خارجين مثلا من برا الدار وتحيدوا حوايجكم مثلا بواحد الوتيره او لا بواحد السرعه، لان تما فين كيتعرض الجسم لديك النزله ديال البرد. وكذلك الحاجه اللي هي مهمه هو ان تحاول سواء رجال او لا سيدات انهم يغطيو راسهم في هذه الفتره هذه من الاحسن، لان من تما مناش كيدخل لينا البرد ومن تما مناش كتبدا لينا النزله ديال البرد. وكنسال الله لكم السلامه وتعافوا ان شاء الله وتجربوا هذه الوصفه لانها فعاله وهديه مني لكم، والله يشفي جميع امه سيدنا محمد. اذا موازاه مع هذه الوصفه ارتأيت انني نقدم لكم واحد الحليب ساخن او لا شاي ساخن. اذا المكونات اللي غنعطيكم في المتناول بطبيعه الحال، وممكن من بعد ما تستعملوا هذه الوصفه كذلك واحد التغذيه اللي كتكون طبيعيه او بلديه، واحد الحريره كذلك اللي كتكون ساخنه بالاعشاب. ممكن تزيدوا هذاك الشاي او لا هذاك الحليب الساخن بالاعشاب. انا غنعطيكم مكونات ولكن الطريقه ديال الاستعمال غادي راكم كتعرفوها كلكم بلا ما نطولوا لا فيديو ان شاء الله. ندوزو المكونات. الاعشاب ديال الشاي اللي دويت لكم عليها فهي مكونات بسيطه وتجي زوينه وساخنه. من الاحسن ان السيدات يحاولوا يعتادوا عليها في هذا الفصل وفي هذه الوقيته هذه. المكون الاساسي بطبيعه الحال الشيبه اللي بغا يعني كتبقى كمنسم، فعلاش لا ما نستهلكوهاش لان الوقت ديالها وعندها بزاف ديال الفوائد وقيمه غذائيه عاليه. عندنا اللويزه، بطبيعه الحال الشاي ديال الاعشاب هو كاين فيه بزاف ديال الانواع ديال الشاي او الحليب بالاعشاب، ولكن انا عطيتكم بعض المكونات اللي ممكن جميع الطبقات وجميع الاعمار وبزاف ديال الناس يستعملوه سواء ديابيتيك او لا. اذا كاين الناس اللي يكون عندهم الضغط الدموي مرتفع او منخفض. بالنسبه لهاد المكونات ما عندنا حتى مشكل، يقدروا ياخذوهم الناس كاملين واخا يكون عندهم الضغط طالع او مرتفع. اذا ندوزو المكونات. عندنا اللويزه، بطبيعه الحال كلكم كتعرفوا الفوائد ديال اللويزه، مهدئ رائع للاعصاب. كناخذوا هذه الاتاي من الافضل اننا ناخذوه بالليل باش كنتهدنوا كنرتاحوا ونستافدوا من القيمه ديالو. عندنا زعتره، كلكم تعرفوا الزعتره. عندنا فليو وعندنا مرسيطه. اذا عندنا 4 ديال المكونات زائد شيبه. شنو الطريقه ديال الاستعمال؟ كناخذوا واحد الكونتيتي متساويه وتناخذوا الماء غليان وتنكبوه على هاد المكونات وتنخليوه حتى تيرتاح. من بعد كنستهلكوه. الا بغينا نسموه بشويه ديال العسل الحر مزيان، ما كان شيء فراه تنستهلكوه هكذا بلا سكريات من الافضل. كذلك بالنسبه للحليب نفس الشيء، كنديروا هاد المكونات كلها في الحليب وتنردوها تتغلى، من بعد تنصفيوها وتنستهلكوها.
ونتمنى لكم الشفاء العاجل، ونتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. وبسلامه عليكم، خديت لكم الراحه. ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله، وفي نفس السلسله في اطار العلاج ديال هذه النزله ديال البرد. الله يشفي جميع المتتبعات، وبسلامه عليكم.